تدري والله في الحسنة التي تفعلها اليوم أو غدا أي حسنة يكتب الله لك بها الثبات يوم القيامة، ولا تدري أي معصية يكون سببها هلاكك يوم القيامة. لكن من حافظ على الاستغفار يرجى له النجاة. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. صلى الله على محمد وآله والحمد لله.